اجي تعرف شكون هي اخت الملك الرحيل الحسن الثاني الاميرة لاله فاطمة الزهراء، وهي عمه الملك المغربي محمد السادس. تزادت الاميرة لاله فاطمة الزهراء نهار 29 شهر يوليو سنة 1930، وهي الابنه الاوسط للملك الراحل محمد الخامس من الزوجة الاولى ديالو لاله هنايا، وهي اخت الملك الراحل الحسن الثاني الله يرحمه، وهي واحدة من الاميرات الظل اللي ما كانوش كيبانوا بزاف الا في المناسبات الخاصة والرسميه، وتعرفت بزاف بالتعاطف ديالها مع المحتاجين والضعفاء، وكذلك تعرفت بالحب ديالها للطبيعة حيت كانت دائما ما كتبغي تزور البادية اللي كتكون قريبه على القصر ديالها اللي كتكون فيه. وغادي تتزوج الاميرة لاله فاطمة الزهراء سنة 1961 من ابن عمها مولاي علي العلوي اللي كان كيشغل انذاك سفير المغرب في فرنسا، وغادي تخلف منه جوج ديال الاولاد اللي هما الشريف مولاي عبد الله سنة 1965، والابن الثاني اللي هو الشريف مولاي يوسف سنة 1969. اما الابنه الثالثة واللي غادي تكون هي الاميرة لاله جماله سنة 1962.